السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة موديلات الرندة مع أم أسامة. درت هذا الفيديو باش نوريكم هذا الموديل مباشرة ونعرفكم عليه وعن الموديل والرشمة اللي فيه، وبإذن الله يعني جميع الموديلات اللي متوفرة عندي غادا ندير ليها فيديو ونوريها لكم. واللي بغات يعني تخدم شي pièce مرحبا. وبالنسبة للناس ديال التعلم كذلك ان شاء الله رحنا غاديين خطوة خطوة تنوصلوا لجميع الموديلات في التعلم باذن الله. هذا الموديل ديال اليوم هو عبارة عن كيف شفتوا جلابه خفيفة ديال فصل الربيع فصل الصيف. اللي بغات يعني جلابه بحالها ان شاء الله للعيد مرحبا. هذا التوب كريب ومخدوم هنايا بالعقيدات ديال الرنده، شفتوا تبارك الله كيجيو زوينين، يعني جلابه خفيفة انيقه. وهنايا الضرس ديال القرنفله، وكاين هنايا في لكم رشمه ثاني. وبالنسبة للعقيدات مخدومين غير نص السوق وهابطه بالرقيق، والرشمه ديالها بالموزونه والعقيق. كيف قلت لكم بالنسبة لصحاب التعلام رحنا غاديين يعني خطوة بخطوة. ان شاء الله تنوريكم التعلم ديال جميع الموديلات، هذا الموديل وغيره باذن الله. وبالنسبة اللي بغات شي pièce فحال هذه مرحبا، الرقم الهاتف ديالي هو على الفيديو. والثمن ان شاء الله ثمن مناسب باذن الله. وبالنسبة للناس كيف قلت لكم اللي خارج كازا يعني تختار الثوب اللي بغات مرحبا، تعطيني غير العبار ديالها ويعني القياس ديالها، وباذن الله تتوصلها الجلابه كاملة مكموله. ونتمنى اللي عجبو هذا الفيديو يخلي لي التعليق فيه الراي ديالكم، وما تنساوش j'aime وتشتركوا في القناة بالنسبة للناس اللي باقا ما مشتركاش. ولا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم. وكيف قلت لكم نتمنى نلقى الاراء ديالكم في التعليقات باش نعرف الراي ديالكم، لان رايكم كيهمني. ومرحبا بكم مرة ثانية، نخليكم في امان الله، مع السلامة.